صباح الخير مشاهدينا متابعين لقاءاتنا معكم اللقاء التالي طبي بامتياز مع دكتور حنينة أبي نادر، والموضوع اليوم السعال المزمن. دكتور أبي نادر أهلا وسهلا صباح النور. فيك. دايما بننطر لقاءات معك خصوصي بالمواضيع اللي بتعصبنا كتير، اللي هلا عم نشوفها كتير صايرة شائعة بشكل كتير كبير. كنا قبل نشوف الصغار وبنقول انه بضلوا عم بيسالوا، بنعرف انه لانه بيروحوا كثير على الجاردري، بيروحوا كثير على المدرسه، بيكونوا قاعدين بمطرح في كثير ناس بشكل مكثف. لكن هلا عم نشوف كبار صغار مراهقين، ناس تنتبه على صحتها عندها سعال مزمن. اول شيء امتى بنقول او شو تعريف السعال المزمن؟ هلا عند الصغار شهر وما فوق، يعني عند الصغار. عند الكبار شهرين وما فوق. هلا نحن بموسم اذا بدك كمان البولين، يعني في زهر وعم بيطير مع الهواء، والهواء فيه غبار، فاذا السعال عم بيكون اذا بدك موجود اكثر. هلا مع الصغار في اوقات بيكون عندهم ربو، حساسيه الربو، والكبار اوقات بيكون عندهم من وراء الرجي معينه او irritant، يعني شيء عمل مثير خليهم يسعلوا. وعندك كمان الكبار لانه هالغبره اللي عم تجي اوقات تعمل سكريشنز، يعني افرازات ما وراء المنخار. هالافرازات هيدي لما ترجع تنزل لورا، تنزل، وبالتالي بصير يظهر بنسميها بوست نيزل دريب. هي ضمن الابر ايروي كف سيندروم، يلي هون ضمنها بدي احب اقول انه بنفوت السينوزيت، لانه في اوقات بنشوف سعال مزمن مع السينوزيت يلي هي ابر، واللي هي بتفوت ضمن هالعائله وموجوده اكثر عند اللي عندهم اكيد الالرجي. اوكي سو سبب من اسباب السعال المزمن هو الحساسيه اللي كلنا يمكن بنسمع قديش هي كمان شائعه. الربو كمان اللي هو كمان كتير شائع وبسبب سعال. شو في كمان اسباب تانية مش كتير هالقد كومن، مش بدك كتير تفكري هالقد معروفه؟ بالالتهاب الانفلاماسيون تبع الايرويز، بدك تفكري بالرفلو. اوكي، الرفلو يلي هو بيعمل سعله ناشفه، هيدي كمان كومن. بدك تفكري ببعض عوارض الأدوية، يعني في أدوية بتتاخد للضغط عند الكبار ممكن تسببها. في أوقات أسباب ضئيلة ولكن شفناها مع خاصة مع المختصين، التهاب إذا بدك العروق، يعني الفان والأرتير، فاسكولايتس، جاين سيل ارترايتس، هدول قليل. هلا في حالة اجتنا وكنا عم نقرا عنها ريبورت انه بلش يسعول، لانه اكثر شيء بتشوفيها فوق عمر 50 ومن فوق، خاصه المدخنين، مرض انسداد الرئوي المزمن يلي مقسومه اثنين سبق وقلنا، كرونيك برونكايتس وانفيزام. هلا هون شفنا حاله شخص بلش يسعل وبعد 8 اشهر عمل شيء اسمه انترستيشن لونج ديسيز، يعني مرض بالرئه. هلا هون بحب اقول للي عندهم العاملات اللي بيجوا من افريقيا، ممكن تكون اثيوبيه او شيء، سعلة مع حرارة، يفكروا بالسل تبركلوز. اوكي، فكروا بالسل كمان اسباب كومن للي جايين من ننتبه. ايه، هونيك. خاصة هو عم تخسر وزن، عم تعرق. ممكن يكون سعلة مع بلغم، لأنه هم بنسأل برودكتيف أو نون برودكتيف، مع بلغم أو بلا بلغم، لأنه بلا بلغم تفكر فلو. اوكي، اوقات الالرجي بتكون بلا بلغم بس في كثير سكريسيون، يعني حتى الولد بتشوفيه اوقات ما عم بيعرف يعمل نازل سكريشن، ينظفهم يفتحهم. نازل سكريشن ما عم بيعرف ينظفها يعمل كليرنس للايرويز. هون كلها بدها تجمع من ورا وتنزل ورا المنخور وتعمل بوست نازل ريب ويسعلوا بشكل اوكي مزمن. بقى هيدي اكثر سبب بنشوفه. بدنا ننتبه على الفيروسات، الستريس. اليوم كله بده يكون معلومات جديده، سبق حكينا عن السعاله، بس مثلا هلا بالطب الجديد ما بيحبوا يقولوا هابت، يعني خصله السعاله، بيعتبروها انه ما بقى نستعمل هذا الصلاحيه، بنستعمل اذا بدك شوي اكثر سايكوجينيك، انه شيء سبب نفسي. انه مثلا الولد بس يلتهي ما بقعد يسعل، بس يسعل قصد يلفت النظر، بننتبه على الامور، بس ما بقى نسميها خصله، ما بقى نسميها هابت، عنده خصله بيسعل. هاي الكلمه شلناها من المصطلح الطبي ككلمه هابت. اوكي دكتور، رح نذكر كافة المشاهدات والمشاهدين فيهم يتواصلوا معنا على الأرقام يلي عم تمرق على الشاشة. سؤال وردنا عبر الواتساب عن أدوية الحساسية اللي هي كانت عم بتقول اوكي ريموند عم بتقول ما في دواء سعلي عم ينفعني، عم باخذ دواء حساسية لحتى روق، مع انه هي مسمية. رح اقول لك اول 3 حروف من اسم الدواء، اكيد رح تعرف، TELF. اوكي، كثير منيح. اوكي هلا
قال لانه ما في شيء تاني عم بيروح للسعله، هي ما عندها حساسيه مأكده، عملت يعني فحوصات إذا وما ناخذ عندها الفحص، حساسيه. اذا هلا انت عندك انت 90 ما بيأثر كلهم اول شيء انت بدك تنتبهي على السعله. ليش واحد عم بياكل غلط؟ ما ننسى انه الاكل بفوت بينزل 90 درجه، انا انتبهوا. ثاني شيء 30% من اللي عندهم الرجيه عندهم الرجيه على الشغلتين. ثاني شيء، ثالث شيء في شيء اسمه نون الرجيك رينايتس، يعني او شيء يعني فازوموتور، يعني واحد حتى مع الدواء عم بيسعوا لاسباب ثانيه. اوكي، عصب، سيس، بوليوتنس، تعرض للسبايس، يعني حتى لو عم بياخذ دواء بيضلوا. بعدين وين الفحوصات اللي بايدي؟ شو عملت؟ عملت سكين بريك تيست اذا عم تقول الرجي، عملت الاي جي اف فحص الدم على الفود اند انهيلنتس، شو العيار اللي عم تاخده؟ هل يا ترى هي لازم تكون ضمن اللي بياخذوا ابره سبكوتينيوس تحت يعني اميونوثيرابي بنسميها بالشهر، يعني بدها تتخطى الادويه، بدها انت نازل كورتيزون، بدنا نعطي فاكسين لشيء معين، يعني بنسميه شوت بالاحرى. مثلا في الرجيه على نوع اكل معين نعطيه شوت بيعمل افيه بعد 6 اشهر على سنتين. يعني الموضوع منه بس انتي استامين اللي بيقول علاج الالرجي، هو يعني ما اجى عند الطبيب بشكل عام، راح ولا نحن اضطرينا نحوله يمكن عند الارجولوج. هي نقطه كثير مهمه. وهون بحب اقول انه بدنا نشوف اذا بتدخن، يعني اليوم ما بنعرف الاستوار، اكثريه المدخنين ما بيروحوا عند الحكيم، بيعتبروا ان سعلتهم هي سعله مي طبيعيه، وهيدي مشكله كبيره. هي معودين مشكله عليها. كبيره لانه ما بدنا نوصل للون كانسر بعيد الشر وما نعمل صدر فوق عمر ال50. اوكي، هلا هي جاوبت نعم انا مدخنه. طيب سؤال وين تاني الصور؟ وين كمان عنا من ماري. ماري عم بتقول انه هي عندها طفله عمرها اوكي يا 6 يا 7 سنين، وصارت عامله recurrent otitis، وسعلتها ما بتوقف صيف شتاء، صارت اخذه انتيبيوتيك 3 مرات ب4 اشهر وما عم بتروح السعله. اوكي، بدنا نشوف واو. فحص الروايه، بنشوف شو الفحوصات اللي عملتون. اكيد في ربط بين الكرونيك الرجيز، هيدي سؤال مهم. كرونيك الرجيز والاوتيت والسعال والسينوزيت كلهم هدول بيزيدوا بالمنطقه، لانه الكرونيك الرجي هن بيكونوا عندهم هيدا الريكارنت اوتايتس او سينوزايتس، وبالتالي الالرجي مرتبطه بشكل خاص بالكومبليكاسيون تبعها. شوفي عم تسعل، عامله معها عم تستفرغ لايت شو عم بيصير، نتبع على الضلوع، بنعلمهم كيف يسعلوا، نشوف اذا الانتيبيوتيك كان فريمون عم بيغطي الجيرم، يعني عم بيغطي مزبوط شو عندها. داكور. بيدياتر هل يا ترى كمان اخذها عند اوتورينو ليشوف اذا بدك الاستاشن تيوب، الفورميشن، النوز، ارتباطها مع الدين، وليش في ضعف مناعه، او شو اللي صاير بالضبط. مره كان فيرال، مره كانت 3 مرات كانت بكتيريا، بلشت فيروس صارت بكتيريال. فبدنا دراسه نشوف اذا وصلت للسي تي صوره او لا، ويتعالج السبب. ممكن تكون هي يعني 3 مرات ب4 اشهر ما بقى رح تاخذ اوكي، حياتها. لكن ممكن. رقم الواتساب يلي عم نتلقى اكيد عليه اسئلتكم كمان عم يمرق على الشاشه. سؤال من بيا عم تسال ابنك دائما بعد بيعمل فوتبول 4 مرات بالاسبوع، بيتمرن لمده ساعه او ساعه ونص، ودائما بيرجع كمان بيسعول. عم بتقول بتطور عليه السعله، يعني هيدا العباره اللي نحن دائما كامهات بدنا نشوف شو صار. بنستعملها. كان اكسايتد، عمل ريفلكس، معه احمر، معه الرجيه على شيء، ازمه، ربو، مزبوط. في يكون بياكل وبيعمل رياضه، سو اكيد بتعمل له. مروا عيونه. ليك اجتني حاله كثير قليله، واحد بياكل بينزلوا مناخيره اوقات بيسعل، عرفتي؟ بتعطي يعني فاسو كونستريكتور، لوكال فاسو كونستريكتور، يعني بنعطي اشياء مثلا للمنخور، بنعتبرها هيدي لها علاقه بالنار، يعني ترجمه بتعمل له اياه هون، اذا ما عرف يشيلهم مثلا اوتريفين او شيء بده ينزلوا يعملوا له سعله. ليك الارتباط اكل عملها، بس ما كانت ريفلو، كانت بباس واي باثوفيزيولوجيه ثانيه، عرفتي؟ ما قدرت اعرف انا غير ما اقعد معه واحكي تاخذ المعلومات. هودي نحن على طول عم نجاوبهم ضمن مي المعلومات اللي عم يعطونا، عم يعطونا جمله، بنعطيهم 5 جمل بس، تتغير كليا بالاسئله والفحص السريري والسماعه والويزنج. شو عم تسمع على الروايه؟ لانه انا اليوم عم بيسأل بعد السبور شو بدي اسمع على الروايه؟ ويزنج، صفير، خرير، بقى كثير مهمه هودي، بقى ضروري جدا. البيدياتر بعمره، ولكن نحن كمان بنقدر نساعد اكيد. وشو هي الفحوصات الدم؟ شو عم تفرجيني؟ انفلاماسيون، كرونيك انفلاميشن، في شو صاير، عم يتعرض لسموكس، لاريتنتس، اوكي، تشينج اوف تمبرتشر، يعني تغيرت الحراره، عم يدون كوز. اوكي. موضوع جدا اذا بدك بده
فاميلي ستوري شكرا كثير لحضورك معنا واهلا وسهلا فيك دكتور ابي نادر. شكرا دائما على المعلومات القيمه اللي بتزودنا فيها. ولكل المشاهدين يلي عم يتابعونا فاصل قصير بنتابع باقي لقاءاتنا معكم. انا رح ودعكم، بلاقيكم اكيد زملائي وانا بتمام الساعه 8:30 كل يوم ببرنامج يوم جديد. لقاءات اخيره من هلا للساعه 11:30. بتمنى تكون عم تخلي لكم صبحيتكم تكون احلى واحلى يا رب، على امل نوعى على اخبار حلوه. كونوا دائما ايجابيين، ارسموا البسمه على وجوهكم، حطوا حزام الامان، ما تشربوا وتسوقوا. باي.